السلام عليكم حبايب قلبي. اليوم 26 رمضان. اليوم 26 رمضان؟ اليوم 26 صح؟ 26 رمضان، 26 رمضان 2025. طبر شو منطقة طبعا. عندنا هون الفتة، هذا خيار cheese roll، عندنا البطاطا الحرة، عندنا رز بالشعرية، عندنا شيش برك، عندنا داوود باشا، عندنا يخنة الدجاج هي صالونة. في عندنا اليوم طاولة حجز هنود، فهي المطبخ الهندي صالونة الدجاج. في عندنا سمك مطفى مع الزعتر. طبعا في عندنا هون المندي، شغلة على الشوارع، شغلة فاخرة جدا جدا ما شاء الله قوة إلا بالله. هاي عم تضحك، ليش عم تضحك؟ عندنا هون سباكيتي خضار، عندنا هون مشاوي. كم كيلو مشاوي محضر شيف فرحان؟ 50 كيلو. عندنا هاي الخروف، هذا خروف double. كم كيلو مشاوي محضر؟ 50 يا غالي. هذا خروف مشي، خروف معنا. هذا خروف مشوي. شيف عبد الله يعطيك الف عافيه. رز طبعا خروف ما شاء الله وقوة بالله، شغل على الشوارب. استاذ محمد ليش عم تضحك؟ والله على اليوتيوب والله.